أنا كان نفسي من زمان أجي هنا عشان أشوف الكعبة، أول مرة أشوفها، وسعيدة جدا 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 إن أنا شفت الكعبة، وفرحانة ومبسوطة أوي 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 أوي، وطلبتها من ربنا والحمد لله ربنا ناولها لي الحمد لله. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. من سوريا إدلب العز، احنا البلد اللي حصل على الحرية وتخلص من الطغاة، البلد اللي قاسى وقدم الشهداء، نحن بلد السلام والأمان اللي الله عز فيه الإسلام، ودعائنا الوحيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين. الحمد لله عاد لنا الأمان والسلام، وعقبال إن شاء الله أهل غزة في لما بينتصروا ولما الله بينصرون على الطغاة وبيتحرروا مثل ما الله أكرمنا نحن بالتحرير وتخلصنا من الطاغية. الله يديمهم. عم ندعي للهدوء والامن بلبنان، والله يهديها ويرجع الناس على قراها وعلى اراضيها. ها